مرات ودك تروح bakery مميز، وبنفس الوقت ودك معاه قهوة مختصة، فتضطر تروح مكانين لأن ودك كل شيء يكون مرتب. لكن مع Bakeries Percent ما راح تحتاج هالشيء، لأن بتلاقي كل شيء عندهم مميز، شغالين على quality عالي، ومنزلين أصناف جديدة لليمعات والعزايم والدواوين، والقعدة عندهم نار، وعندهم take away توصيل كل مكان. على فكرة في خصم للطلبة وتوصيلهم مجاني. زقرت. مكانهم بالسالمية مقابل الجامعة الأمريكية. هذا المفروض يصير brand عالمي. كل شغلهم يتحضر يوميا، واي شيء جديد ومبتكر بتحصله عندهم. تبي شغل لندن، باريس، زحل، المريخ، كل شيء موجود. الاصناف وايد والخير زايد، والتارت عندهم اشكال وانواع، شيء pistachio، شيء كاكاو وغيره وايد. والكرواسون اصلي و fresh، تبونه حالي او مالح موجود، شيء قوي ويخليك ترجع له. طبيعي لاني مدمن قهوه، الاسبريسو عندهم على الهقوه. والسلام.